صلاة الجنازة يعني نماز جنازة. تكبير، الله أكبر. ثناء، سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. تكبير، الله أكبر. الصلاة على النبي يعني درود شريف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تكبير، الله أكبر. دعاء، اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. تكبير، الله أكبر. سلام، السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.